هلا مالي أنا من حبيبة الدجاج صراحة، بس بحب إلي يقبرني ربك. طيب خلينا نطرح موضوع. أول شي أنا كثير مشتاق لكم وممنون لله اللي خلقكم على محبتكم اللي بتعطوني اياها والدعم اللي بتعطوني اياه. وانا مثل ما دايما بقول انه انا لولا هي المحبة وهذا الجيش الالكتروني واللي موجود على ارض الواقع عم بدعمني، ما فيني اكون باي محل انا بالعالم. بس هيك في كم شغلة okay، في شي هيك انا زعجني كتير، حابب انا اطلع فيه احكي عنه. اول شي كتير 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 عم يزعجني موضوع انه احنا كيف عم نطرح الشامي اعلاميا على انه هو مواد للتقييم. بدي حلقتي تبين، بقوم شو بعمل؟ بسأل الضيف عن الشامي، بيكون الضيف مثلا اسمه حماد بلبن، بغض النظر عن الاسماء. فاذا كيف عم يتحول موضوع الشامي الى مادة للتقييم بكل اللقاءات، وبيجيني فلان وعلان ليقيم، لا بس والله هلا هو متراجع لانه كان يجيب مليار و100 مليون، هلا عم بيجيب مليار بس بالسنة. وينكم انتو؟ انه انتو يعني فهمت شو قصدي؟ انه عم بتقارن وتقيم نجاح الشامي على اساس اول شيء انت مين، ثاني شيء على اساس شو. فانه ثاني شيء انا نفسي افهم خي انا مين طلعني، مين طلعني الفلان الفلاني ولا الشيخ مدري مين دعمني ولا الفلان الشركة الفلانية ولا أنا مين طلع. يعني أنا صراحة أنا ضعت. قد ما بيطلع عالم على ال social media بيقولوا لك أنا طلعت الشامي، يورني جمالك أنت ولا ف كتر هالعبثية اللي موجودة حول اسم الشامي مش منطقية. بعدين شو شو بيسموها؟ شو هالمؤامرة اللي عم تعملوها؟ حاعملها مؤامرة. شو هالمؤامرة تبع انه جمهور الشامي لعمر معين؟ شو اللي عمر معين تخبرني انت؟ يعني انا انسان الحمد لله رب العالمين، الله يديم النعم. اول شي شخصيتي لا تتناسب اني اتخاطب فقط مع الاطفال، هاي اول شغله. الشغله الثانيه موسيقتي انتو بتعانوا انه ما بتنفهم لانه ثقيله، بس الاطفال عم يفهموها، بس انتو ما عم تفهموها. معناتها الاطفال اذكى منكم ولا انتو كيفكم؟ طمنوني عنكم. بعدين فجأة بتظهر وحدة يعني هيك جهة إعلامية بتتحشني مع ما بعرف مين بالتقرير اللي بتعملوا عني. بنطلع بنعمل حفلة، بتصير حالة بين الجمهور، بيتم التسويق لإلها على مدى شهر ونص بطريقة مستفزة وسلبية جدا. فهلا عندي 3 4 أسئلة أنا كتير مهمين. أول شي مين طلعني؟ قرروا لنعترف خي، قرروا لنعترف أنا مين طلعني، الفنان الفلاني ولا الشركة الفلانية ولا الإعلامي الفلاني ولا مين أنا طلعني خي؟ فهمونا. وإنه وقت بدكم تنطروا حدا يقيم الشامي يكون على أساس أو بالأصل يرتقي فكريا كمرتبة أولى، ثم فنيا إلى الشامي. مش من منطلق، مش من منطلق غرور أنا عم بحكي، لا وحياة أمي حاشا لله من كبرة النفس، عم بحكي من منطلق انه في امر مبالغ فيه وكب كب حرام. يعني بيطلع افلام بيقول لك عم بيقلدني، لان انت مين عم بيقلدك؟ انت شو bro؟ انا جاي من تركيا، انت وين كنت لما انا كنت 6 7 سنين ببيتي عم بخلق هاللون وهالنمط الموسيقي لاجي اطرحه بالعالم العربي؟ انا ما كنت بعرف عنك، انا كنت بسمع مثلا ابراهيم تاتلسس، كنت بغير محل، ما ناطر انت شو بتلبس او ما ناطر ان حدا شو بيلبس. فهمت شو قصدي؟ انا مش مهتم بحدا، لهيك انا ما برد، ما بحكي بهالامور. يعني انا كل يوم بتنزل بمعدل من سنتين كل يوم 3 مقابلات بتحكي عن الشام، انا ما برد على حدا. وبده يطلع الكاتب الفلاني يتفلسف على انه هو الكاتب الخارق الحارق المتفرج المتفجر اللا لا لا يلي هو بده يقيم كلماتي. طب انا وحياة الله نحن عم نساير بخبرية انه احنا عم نفهم ولا ما عم نفهم، لانه انا فاهم انه انا مستفز لدرجة، مستفز لدرجة انه انت خي ما عم نعرف نحاربه لهذا الولد. نحن ما عم نعرف شو نعمل معه، يلعن عرضه من الولد. من نيجي نقول كلماته مو مفهومة بيسلخنا غنية 100 مليون، مش نقول لا الشامي متراجع سلخ ديو مع النجم طبعا تامر حسني اكل النصيفية كلياتها ودخل مصر. مش بنقول لا هذا زلمة ما بيعرف يحكي مدري شو، بيسلخك مقابلة بنيعك ما بتعرف ترد عليه بكلمتين. بفهمك كثير منيح انه انتم ما عم تعرفوا بولا طريقة تخاطبوا الشامي، يعني الحق معكم. امر جدا بديهي. بس انا اللي منتبه عليه انه انا ما بقلد حدا، الكل عم بقلد سماي. فهي شو هلا انا بعرف بعض الجهات يلي عم بتديرها لبعض الصفحات الاعلامية، لانه الحمد لله رب العالمين نحن عندنا الاعلام بحقه 2.5 ليرة بعضهم طبعا، والنعم من كثير من الاعلام والصحافة، ولكن بعضهم هيك 2.5 ليرة بينشروا وببلشوا بقى يكبوا ويضربوا لك بالتصنيف لانه في شركة معينة كبت ملايين لكون معهم، ما عم تعرف انا اكون معهم، مش حكون معكم، مش حكون. مش خي عم جمل انا الخبرية، بس انا يعني انا ما عبالي يكون حدا حد، بس فينهم يحلوا عن سماي الكبار والصغار. خي ما بقى تحكوا فيه. لا لا اقول لكم قصة تانية. حاسس حالي كتير ثقيل هلا حياة امي، اسف حياة امي اسف، بس ده كتير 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 بضايقوا الخلق انتو. بطلع بعمل حفلة شهر ونص قضية رأي عام، خي شو شو سماكم؟ شو بكم؟ انا مالي فاضي رد لانه عم سافر اعمل حفلات. انتو واعيين؟ مين متراجع؟ مين انت عم تراجع؟ بمين متراجع اخي؟ فسر لي. انا بس من شهر 5 ما نمت ببيتي، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الله يديم النعم. بس تعبتولي نفسيتي بسألتكم، او ما بقى عم حب افتح live حاكي الجمهور، ولا عم بيجي على بالي افتح ال social media حاكي جمهوري، بحبه كتير. انا حدا بحب الناس، انا حدا محب، ربيت هيك رجال واجتماعي ولطيف، بحب الناس. يعني ما واحد يكون، انا كنت مثلا ب طبعا تحية لجمهور تونس، بكون بتونس عم بعمل tour 4 حفلات sold out، 5 حفلات sold out مع قرطاج، وهن هون قاعدين عم بيحكوا الشامي متراجع. لا مين انت؟ وينك؟ كيفك؟ طمني عنك، ابقى ارفع لي الو. وبس تعملوا هيك اجتماع انتو بين بعضكم كلياتكم تحددوا مين اللي طلعني، وخبرونا خي مشان شي، مشان له merci baby، merci انك طلعتني. بيكون في حفلة فيها شوية أولاد صغار يقبرني ربهم، أنا مستعد أقضي عمري عم غني لهم، لأنه هذا الجمهور اللي ما أكبر شوارب ما بيعرف يجيبه. okay، بتضووا عليه بالإعلام شهرين. حفلة امبارح Stars on Board، كل العالم يمكن كان فوق ال 22 سنة، يمكن كان فيها آلاف، كتر خير الله. وهي الحفلات مكررة جدا، عملت tour بأمريكا وبكندا، وعملت كتير حفلات من هذا النوع، عملت حفلة مراسي بمصر من هذا النوع. أنا بعمل للجيلين. بتحكوا عنها؟ ما بتحكوا عنها. شاطر بس واحد فنان كبير على اساس يكب سم علينا ويحاربنا من تحت لتحت، لانه قلنا كلمة حق مرة من المرات انه لا هذا تبع اولاد. طب وحياة عينيكم، وحياتك يا امي، انا ما فتت لهون للفن رغم كل المحاربة اللي انا هلا عم والجو هذا، لدرجة اني قفرتوا لك الجمهور نفر منكم. يعني بشوف احيانا هيك بشيك على الكومنتات انه ما عندكم قصة غير الشامي، بتقلكم الناس عم تقلكم ما عندكم قصة غير الشامي تحكوا عليها. خيي ليه عم تحاربوا للصبي؟ صارت الناس تقلكم ليه عم تحاربوا للصبي هالقد؟ بس وحياة عينيكم اللي جاي كتير حلو وكتير ممتع وكتير بيسلي. ومساء الخير. ما حتعرفوا تلاقوا علي ثغرة لأني كتير حقيقي، لأني كتير واضح وصريح مع العالم، لأنه هذا أنا ومستفزكم أنا كرمال هيك. أنا لحقت أعمل live لأنه عندي كم شغلة كتير مهمة وعم حضركم كتير أشياء كتير مهمة، ويشهد الله زرعنا كتير بالسنة الماضية كرمال الجمهور المحب وكرمال الناس المحبة. بس كل ما بتزيد المحبة وكل ما عم نسعى لنكبر الجمهور بلاقي زادت الحرب، بلاقي الناس يلي جماعتنا هدول عم يضربونا من تحت. لخي ليه عم تضربني؟ ليه عم تكب سم علي بالاعلام؟ انا شو عملت لك؟ انا زلمة اجيت غنيت نشرت طلعت حفلة، بعرف انا زلمة ابن مسرح، غنيت بالحفلة نجحت حفلاتي وانطلقت مثلي مثل باقي الفنانين. شو هالحالة الغريبة بهالحالة الغريبة بطرح الأمور وتكبيرها وقلبتها بهذا الشكل وتحجيمها بهذا الشكل، إنه هذا مغني لفئة معينة. صيبة لك، مو أنت يعني اللي مستهزئ بالموضوع وذكر خي صيبة للفئة. قوم اجتهد قد ما أنا بجتهد وقد ما أنا بشتغل وتعبت حالي وقعدت سنين ببيتي وما ضل مصيبة بأختها البشرية والكون ما عانيت منها، لأنا الحمد لله رب العالمين هلا باستقرار نسبي بالفن. لتجي تقلي انت انا فلان طلعك او لا انت بتغني الفئة، خي اعملهم، خي اذا انت دكور اعملهم وحل عني. مساء الخير. أنا كثير بحب هذا الشيء اللي أنا بعمله، كثير بحب الناس اللي بتقدرني وبتحترمني. وصدقا فت والله العظيم أنا إنسان يعني ما بحمل ضغينة على ولا بشري بالكون، وما بالي همي بأمي مبسوطة، أبي مبسوط، أنا منيح. عم بنزل على استوديو بقعد ساعات بطلع غنية حلوة بعبر عن مشاعري، أنا هذا الحدا. وبحبكن كتير وممنون للناس اللي عم تدعمني ليل نهار، والحمد لله على كل شي. والله اللي جاي أحلى. أنا إنسان ما بعرف مل، أنا بحب الشي اللي بعمله. وال live التاني حيكون أهضم، هذا لأنه عنا كتير اشياء نحكيها مع بعض، عنا اشياء نحكيها مع بعض، لهيك بحبها كتير من السودان. برني رب السودان وربكم كلكم. ف انبسطت فيكم كتير، وبس تعرفوا مين طلعني وبخبرونا، وبس تعرفوا اذا الشامي تراجع من 60 حفلة بالسنة ل 100 حفلة بالسنة، الحمد لله رب العالمين. واذا كان يعمل مليار و100 مليون لمليار استماع، وبدرسوا لنا الحالة هيك على الخفيف، ابعتوا لي ورقة على البيت بشوف انا اخطائي وين. شكرا لكل حدا مؤمن فيي وعم بدعمني، بحبكم كتير. عم حضر لكم كتير اشياء جاية. Sorry على التعصيب، بس انا هيك يعني دجني دجتك العافية، مزعوج كنت من الناس يلي ما بعرف ليه عم تعمل هيك وعم بتكبكب اسمهم. يورني ربكم، ضلكم بألف خير، وحافتح لكم live اليومين، نقعد هيك نحط كاسة الشاي انا وياكم، ويمكن ننزل على الاستوديو نعمل غنية، لانه عامل اغاني كتير حلوة. بحبكم كتير، ضلكم بألف خير. حب.